يا رسول الله، حياتك رحمة للعالمين، وحبك دافئ في أرواحنا، نراك بقلوبنا وتنتظر رؤياك عيوننا. في السنة الأولى من عمرك أنت في عشيرة بني سعد، يتيم بلا أب يا رسول الله. رفضتك المرضعات حتى غيوم السماء منعت عنهم الماء حتى يسقوك. ساد القحط أرضهم، غيمة صغيرة في السماء بك مفتونة يا حبيب الله. تظللك دائما، لا تفارقك أبدا. اجتمع الناس للدعاء يطلبون الغيث، ضمتك السيدة حليمة إلى صدرها تحميك من غبار الصحراء. كنت في أحضان الراهب وهو يتبتل ينظر في جمال عينيك. نسي الراهب القحط والمطر وبقي في عينيك معلقا يرفعها إلى السماء، حتى جاءهم الغيث بحب الله لك يا نبي الله. أرواحنا فداء لهذه العيون الناظرة إلى السماء، والتي جاءتنا برحمة الدين وكمال الأخلاق. نحبك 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 يا رسول الله. وإنك لعلى خلق عظيم، صلى عليك الله يا علم الهدى، واستبشرت بقدومك الأيام. ما أحسن الاسم والمسمى، هو النبي العظيم. إذا ذكرته هلت الدموع السواكب، وإذا تذكرته أقبلت الذكريات من كل جانب. كلنا نتمنى لقاك يا رسول الله، أشخاصنا صورة لشخصك، وأخلاقنا تقليد لخلقك، وحياتنا كلها على طريقتك، لنلقاك فتفرح بنا ونفرح بلقياك يا رسول الله. نحبك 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 يا رسول الله.